السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وكنشكركم بزاف على لي كومونتير زوينين. شكرا لكم بزاف. شكرا لجميع الناس اللي كيشوفوا القناه ديالي. اليوم غادي نشارك معكم واحد الخريجه. غادي نخرجوا مع شي صحاباتي، نخرجوا كاين حدانا واحد لا ريفيير، بحال واحد النهر كبير، وكاينه تما طبيعه زوينه، وداير الكراسه فين كيجلسوا الناس، نديروا واحد لا بيكنيك اونتخ لي مامون ان شاء الله. ونتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم صراحه. دوزنا وقت زوين. انا حيدت الصوت حيت كانوا الدراري كيلعبوا وكان شويه ديال الصداع. حيدت الصوت، وهنايا درنا واحد لو بتي كوتي، كل واحد شنو جاب تبارك الله، وسامبل ماشي شي حاجه، غير باش نجلسوا. ليسونسيال ان وليداتنا يلعبوا، اننا نخرجوا شويه الشميشه. مع هذا الشيء ما كاين حتى شي حاجه حاله، كلشي ساد تقريبا. خرجنا للطبيعه. الطبيعه هي احسن حاجه بطبيعه الحال، مناظر خلابه، وتشوفي الماء، تشوفي يعني النفسيه ديالك كترتاح. درنا واحد كويزاتاي وخرجنا وليداتنا لعبوا فرحوا. الدراري الصراحه عجبهم الحال، لعبوا الوليدات اونصامبل. وشاركت معكم هذا لو بتي فيديو، نتمنى انه يعجبكم. وتبارك الله اللي حداها شي طبيعه، شي حاجه تخرج تغير شويه الجو، تخرج النفسيه تغير عفوا النفسيه ديالها تغير. طبيعه زوينه بزاف لينا ولوليداتنا وجميع الناس. ودوزنا وقت زوين مع البنات والحمد لله على كل حال. وهذا الشيء اللي كاين، شاركت معكم هذا الفيديو، نتمنى انه يعجبكم. وخرجوا شويه، فوجوا على راسكم شويه اللي حداه شي طبيعه. اكثريه في الغربه يعني محتاجش العائله والديك القرابين ليك، ضروري عندك صحاباتك تخرجي معاهم. خرجي هكا للطبيعه مع الوليدات، حاجه زوينه. من الاحسن الطبيعه ولا المجازات وداك الشيء. والصراحه دوزنا وقيت زوين. شاركت معكم هذا الوقيت هذا، درتكم هذا لابتي فيديو كتحفيز ان شاء الله. تخرجوا وليداتكم، تخرجوا للطبيعه ما شاء الله. الله يحفظكم ويخلي لكم وليداتكم، يخلي لكم عزيز عليكم. وهنايا من بعد ما سالينا صافي جمعنا داكشي اللي باغاسينا، كلشي بطبيعه الحال ما غاديش نخليو حتى شي حاجه. حنا ما خلينا حتى شي حاجه، كلشي جمعناه. لقينا البلاصه اللي لعبنا فيه، اللي لعبوا فيها عفوا اللي لعبوا فيها الدراري، ولا طاحت شي حاجه وهذه. ومشينا. تمشينا من قبل تمشينا شويه، ولينا عاوتاني تمشينا مور ما درنا الكوتي. وهذا هو لا فيديو شاركته معكم، ونقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.